السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير يا ربي ويلقاكم هاد لا فيديو 5 توحشتكم بزاف. شحال ما دويت معكم، شحال ما خرجت بشي فيديو كنبان فيه انا غير مع جري وتماره والعيا. اليوم جيتكم بواحد الفيديو رائع، انا حيت فرحانه بزاف. الحمد لله الحمد لله اللهم لك الحمد انني واخيرا غادي نركب بلاكاراتي ديال الكوزينه بعد عناء طويل. داكشي بغيت نشاركها معكم، بغيت نوريكم كيف هي خاويه، وان شاء الله غيجي عندي المعلم في العشيه يركب لي البلاكارات، واكيد غادا نشارك معكم. الكوزينه جاهزه كامله من اللي غنرتب فيها ميعناتها وكلشي كل حاجه في بلاصه، لان راكم عارفين المراه هي الكوزينه. الا كانت الكوزينه مرونه وما عندكش بلاكارات يعني عندك العذاب وعندك التماره. وحاجه اخرى خيماري كيتصرت ليا، بغيت نشارك معكم نهاري الحمد لله كي غادي ندوزو، ولكن بغيت نشارك معكم واحد القناه اللي قناه عييت ما نبقى نقول لكم قناه رائعه، قناه زوينه، قناه ولكن والله اقسم بالله العلي العظيم اللي قنوات رائعه، قنوات محتوى ديالهم ماشي في المستوى، اكثر من المستوى، اكثر من المستوى. قنوات يعني خاص لي يشد بيديهم، خاص لي يدفعهم، ما فيها باس ما فيها باس. المشاهدين الكرام تعطيو كل حق ندي حقه، يعني كتفرجوا في هادو شويه، تفرجوا في هادو شويه، شجعوا هاد الناس هما باش يزيدوا لقدام، ما يحسوش بشويه ديال الاحباط. احنا والله العظيم احنا الحمد لله القنوات صغار والله حتى كندعموا بعضياتنا ونعاونوا بعضياتنا ونشدوا يد بعضياتنا ونوصلوا بعضياتنا ان شاء الله. ما غنحتاجوا حتى شي واحد، غادي نحتاجوا الله سبحانه وتعالى هو اللي كنهزوا يدينا وندعيو ونطلبوا ليه فيها الخير يعطيها لينا، اللي ما فيهاش الخير ما عندنا ما نديروا بها. وتا نتوما بفضلكم، تا نتوما المتتبعين اللي اش غنقول لكم كتحفزونا، كيكون شويه طالع لينا الدم ملي كنلقاو واحد التعليق اللي رائع وكيحفز يقول لك برافو زيدي قدام، محتوى زوين، قناه زوينه، كنزيدوا. واخا كتمرض نفسيتنا انا ما كنلقاوش عندنا متتبعين، ما كنلقاوش اللي يشجعنا، ولكن ملي كنلقاو غير تعليق واحد ولا جوج كنحمدوا به الله، اللهم لك الحمد. غادي ندير معكم جوله في المطبخ ديالي كيفاش داير، وغادي نشارك معكم القناه اللي كنتمنى يا ربي انكم تفرحوها، ونتمنى انكم تشجعوها، ونتمنى انكم تدخلوها وتدعموها وتخليوا لها تعليق، شي تعليق اللي زوين، لانه حق لا اله الا الله. انا حلفت بالله بان قناتها رائعه وتستحق بحال كاع القنوات اللي دوزت، راه ماشي فرق بيناتهم، لا، جميع القنوات اللي دوزت كيستحقوا انكم تشجعوهم، وكيستحقوا انكم تشدوا ليهم بيديهم حتى يزيدوا يطلعوا لقدام ان شاء الله. راه ماشي نتوما ولا شي واحد اللي تيخلص، لا، راه اليوتيوب اللي تيخلص، راه الادسنس اللي تيخلص، غير نتوما سبب، وبكم نتوما حنا الحمد لله زيدين القدام. يلا معايا نديروا جوله في المطبخ ديالي. كي كتشوفوا معايا هذه هي السده، المعلم تبارك الله تهلا فيا في السده دارها ليا قداش. كي كتشوفوا انا خويتها من المواعن وحكيتها وغسلتها، كي كتشوفوا يعني عندي اتساع انني غادا نلعب على الباب حتى هو، ولكن من بعد الحمد لله تدور الحركه. هنا كي كتشوفوا عندي السده كبيره صافي. خويت لي الكوزينه، بغيت نشارك معكم هاد الخاميه هادي اعتذر ركبتها غير باش احنا مع كنت في السفلي، يعني اللي الفوق وداكشي كلهم تيشوفونا، يعني قلنا نستروها شويه. هنا هاد الجليج كان عندي كي كتشوفوا معايا راه نفس الديكور ديال الجليج ديال الكوزينه، غير كان احتفظت به لا يكون شي تكسير ولا تكون شي حاجه. غادي نديرو دابا، كان عندي تحت البوطاجي هنا كنت خاشيه، غير غادي حتى تحت هنا لافابو خويتو كي كتشوفوا معايا، خويتو كامل، خليت غير قاعه ديال البوطه على قبل كنطيب هنا صافي. والجليج غنديرو في السده في الطواليت صافي. عندي دابا كلشي ناضي، خويتها كي كتشوفوا راه تتبان متيسعه. هذا القبص
شاء الله تنكمل لها البلاكارات وداكشي وغادا نشاركها معكم. كي كتشوفوا معايا ان شاء الله من هنا العشيه غيجي المعلم نركب ان شاء الله عنده خدمه ديال يومين، نركب ان شاء الله البلاكارات ونشاركهم معكم. دابا غندوزو للقناه اللي هضرت لكم عليها، نعرفوا بالقناه ديالها وتشوفوا المحتوى ديالها شحال رائع وشحال كتخدم على هذه القناه وتعذبت على هذه القناه. ونتمنى يا ربي تفرحوها، الا فرحتوا راكم فرحتوني. ونشارك معكم نهاري كي غادي يدوز. يلا خليكم معايا ما تغبروش. كيف ما كتشوفوا معايا هذه هي القناه اللي قلت لكم غادا نعرف بها البساطه مع سعاد، اللي قناه رائعه بزاف بزاف بزاف، يعني محتوى زوين، محتوى ديالها زوين، صوره مصغره رائعه، يعني كتخدم على فيديوهاتها وما واخداش حقها، ما واخداش حقها في شنقول لكم، ما واخداش حقها في المشاهده، ما واخداش حقها في شحال من حاجه. مسكينه قناه رائعه، قناه محتوى زوين محترم، يعني روتين محترم كيف كتشوفوا من العنوان، روتين الام النشيطه اللي تتنظم وقتها وما واخداش حقها لا في المشاهده. واش 6 ايام سيمانه 82 في، يعني هادشي راه ماشي تيضر في الخاطر، كيضر في الخاطر وكثر. كيف ما تشوفوا معايا فيديوهاتها زوينين، محتوى ديالها نقي، يعني كتشارك معكم يومياتها، كتشارك معهم النهار ديالها كيف داز. كنتمنى يا ربي نتمنى منكم كلكم اللي عند عالم البنات يدخل عند البساطه مع سعاد، البساطه مع سعاد. غنخلي لكم القناه ديالها في الديسكريبسيون، غادي تلقاو الرابط ديال القناه ديالها. نتمنى انكم تفرحوها ولو غير بالقليل، ولو غير انكم تدعموها بكلمه طيبه باش تزيدوا تشجع ويزيد بنادم القدام. نتمنى يا ربي ما تحشموناش، حنا كنبغيو نديروا هذا الدعم مع بعضياتنا باش نعاونوا بعضياتنا ونوصلوا مع بعضياتنا ان شاء الله. نخليكم مع كيف ما كتشوفوا معايا نشارك معكم غدايا المتواضع والبسيط والبنين بزاف بزاف. كما تشوفوا معايا عندي هنا بطاطا درتها في ورق ديال الزبده ودرتها في بابي الومنيوم ودخلتها للفران. كيف ما كتشوفوا معايا تشوات مزيان. كنحيد داك اللب الوسطاني ديال البطاطا، كنجيب هذا الشكل وغادا نعمرها بواحد الحشوه اللي رائعه. درت فيها بصله فلفله وشويه ديال الكفته والزيتون والتوابل اللي معروفه بالهريسه والثومه والربيع. كنفرج فرماج مربع او اي فرماج عندكم، كنضيف ليها الحشوه كيف ما كتشوفوا، والبطاطا اللي انا حيدتها درت عليها الزبده والفرماج وضفتها على البطاطا. وكيف ما كتعرفوا صوص بيشاميل راه اي واحد كيعرف انه يصاوب صوص بيشاميل. غادا ندير عليها فرماج حمر وغندخلها للفران، كتجي رائعه بزاف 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 وشهوه منها. يعني تقدروا ديروها وجبه غدا وجبه عشاء وترافقوها بشي سلطه او بلا بالفريت اللي يعجبكم اللي عندكم، تقدروا انكم تضيفوه لها. كيف كتشوفوا معايا غادي حتى لوليداتي يتغداو وغنشارك معكم واحد الوصفه ديال البرد اللي انا الحمد لله لقيت راحتي عليها مع بنياتي. كيف عندي البنيه الصغيره بزاف بزاف حاط عليها البرد، وكنقول لكم بالصحه وراحه نتغداو ونتلاقاو مع الوصفه. شو كيفاش كتجي رائعه، صدقوني جربوها وما غاداش تبقى تخطاكم. يلا نخليكم حتى نتغداو ان شاء الله وغنتلاقاو مع الوصفه السحريه ديال البرد اللي كتجي زوينه، ونتمنى ما تخطاكمش، تعطيوها لوليداتكم وتبعوها لهم وتفكروني ان شاء الله. نهضر لكم على هاد الوصفه الرائعه السحريه، هاد السيرو هذا اللي كنتمنى ان كل البيت ما يخطاهاش. هاد السيرو هذا كنتمنى ما يخطاش اي بيت. هاد الوصفه هادي ديال البرد اللي عنده الوليدات حاقر عليهم البرد ولا بحال بنتي انا، ما نعاودش لكم، ما خليت حتى شي دواء ما درتوش،
ما خليت حتى، راه تقدروا مره تسمعوها مسكينه تتكح في هذا لا فيديو هذا. ما خليت، ما درت ليها حتى واحد الاخت الله يرحم لها الوالدين هي اللي عطاتني هذه الوصفه الرائعه. ما نقول لكم البنات، سحريه بزاف. نتمنى انكم ديروها، نتمنى انكم ديروها وما تخطاكمش، لحقاش هاد الوصفه فيها منافع رائعه، فيها اعشاب اللي هي متواجده في اي بيت، ما نظنش انها تكون خاطياكم. كيف ما تلاحظوا الوصفه كالتالي: كنحتاجوا معلقه كبيره ديال الفليو ومعلقه كبيره ديال الزعتر. كما كتشوفوا البنات انا راني غاسلاهم وصفيتهم مزيان. وعندي 5 دروس ديال الثومه، عندي هنا معلقه كبيره ديال الخزامه، كاس ديال الماء، وكاس ديال زيت العود، يعني كاس ديال عنبه عبرت بهم 2 المقادير. غادي ناخذهم وغنديرهم يغلوا فوق النار. غنضيف كاس ديال الماء، وغنزيد كاس ديال زيت العود. هاد المكونات غيبقاو كيتبخوا مزيان حتى غيبقى غير زيت العود على شكل سيرو خاتر، يعني الناس تردوا البال ما تخليوش يتحرق، حيت الا تحرق راه غيمشي المنافع ديال زيت العود. صافي انا ضفت دابا المكونات ديالي كاملين، غنشعل عليهم على نار مهيله حتى يغليو مزيان، حتى يبداو يبانوا لي المكونات شويه حمارو، ما يتحرقوش البنات، بس زيت العود ما يمشيش ليه المنافع ديالو. ونتلاقاو ان شاء الله من بعد. انا كيف ما كتلاحظوا درتهم فوق النار مهيله، او بدا تيغلى شويه. نتمنى انكم تجربوها لانها وصفه تستحق الدار وتكون عند كل بيت. هو كما كتلاحظوا هو طلعات والغليه. غنزيدو غير شويه، نخليه يغلى شويه ونخليه حتى يبرد، عاد غنصفي دوك المكونات. ها هو البنات لاحظتوا، ها هو طاب شي كي جا هاد اللون بحال كيكون لونه شو كي خاتر. انا غنخليه شويه يبرد وغنصفيه، وغنتلاقاو ان شاء الله من بعد باش تشوفوا الشكل النهائي. ها هو البنات، انا ملي صفيته دابا شوفوا كيفاش خاتر الزيت، يعني داك الماء كامل تبخر مشى، بقى غير الزيت. نتمنى انكم ديروها وخديت قرعه. هذا هو البنات السيرو اللي كنت كنستعمل، ما نكذبش عليكم، نستعمل 2 في السيمانه. والو بنتي، والو عاد ما كتزاد، كتجهد عليها الكحه. هادشي اللي شاط هنا البنات، هادو اللي صفيت، هادو ما تيترماوش. هادو كناخدو زيف حياتي وكنفرشوا فيه هاد الخزامه والزعتر وكنصمط به الدريه. فهمتوا كيفاش؟ كان بحال غتقمطيها منها اللحم، يكون شويه دافين باش كيسخنوا لها صدرها، وكدهني بعدا قبل بشويه ديال هاد الزيت هذا، دهني لها صدرها مزيان، عاد كتقمطوها بهذا. ونتمنى الشفاء لكاع الوليدات. كيف ما كتلاحظوا انا درتو في هاد القرعه ديال الدجاج. وملي تبغوا تعطيوه للوليدات دائما دفيوه في حمام مريم، عطيوهم معلقه في الصباح ومعلقه في الليل. وتفكروني ان شاء الله، راه وصفه رائعه عطاتها لي واحد الاخت الله يجازيها بخير حتى هي. كنتمنى هاد لا فيديو ينال الاعجاب ديالكم، وما تبخلوش علينا بالاشتراك واللايكات وفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد ان شاء الله. خليكم في رعايه الله، يلا.